العلماء يقولون الأطفال إذا بدأوا يحسنون النطق، وهكذا إذا كانوا في مرحلة التمييز يعلمون القرآن الكريم ليحفظوه، وهكذا يعلمون التجويد، وهكذا التوحيد، وهكذا الصلاة والصيام، ويعلمون طاعة الوالدين وحقوق الجيران، ويعلمون حب الصحابة وحب آل بيت النبوة إلى غير ذلك. فإنهم إذا هيئوا هذه التهيئة وأعدوا هذا الإعداد فإن هذا تنمية للفطرة، وهذا غرس عظيم لكمال الفطرة وتثبيت الفطرة ونمو الفطرة. فما أن يصل الأطفال والصبيان إلى مرحلة الشباب إلا وهم على أهبة الاستعداد على أن يقوموا بعبودية الله اختيارا منهم وإقبالا منهم على ذلك، من باب الخوف من الآباء.